السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. بغيت نوريكم هاد التحفة هادي الفا روميو قديمه، تقريبا موديل 98. حاولوا تشوفوا ال modifications اللي فيها. اول حاجة ال collecteur ديال l'admission، شوف modifications اللي فيه. التيربو، كاين modification في التيربو، مركبين ليه تيربو كبير. شوف الفلتر ديال البرد، الشكل اللي عليه، شوف وسط بواطه ديال الزاج. هانتوما زيدينا هاد البومبا ديال المازوت والفلتر ديال المازوت، وكاين modification اخر في la pompe d'injection. شوف هادي ما عرفتش شنو ندير من طوموبيل. المهم هادي تبارك الله كتخرج 250 ديال les chevaux، والموتور 5 سيلندر، ولكن في ال normal هاد الموتور هذا كيخرج تقريبا شي 100 شي 130 تقريبا، 100 120، 120 تقريبا. شوف دابا كتخرج 250 ديال الخيل تبارك الله. وال modification تاني دايرينو ليها في الرويد، الرويد كبار و les disques و les trous ديال ال frein. شوف المهم سولت مولاها، كاينه شركة هنا هي اللي كدير هاد ال modification هذا. ولكن المازوت تبارك الله لعل كترضى.